السلام عليكم، أهلا بكم بفيديو جديد على قناة الزراعة الحديثة. فيديو اليوم هنستعرض فيه أسعار الرز الشعير وأسعار الرز الأبيض وأسعار مخلفات الرز، ومعنا فول الصويا المستورد وفول الصويا المحلي والذرة المستورد والذرة المحلي، ومعنا أسعار الفاصوليا. قبل ما نبدأ في تفاصيل الأسعار، ماذا بعد رمضان؟ علامات قبول العمل اتباع الحسنة وانشراح الصدر وإقبال على الطاعة ومداومة التوبة والاستغفار. هنبدأ بأسعار الفاصوليا. سعر الفاصوليا النهاردة تسليم محطات من 53 ل 54 ألف جنيه للطن. أما الفاصوليا لدى التجار اليوم بيتراوح سعرها من 50 ألف جنيه ل 51 ألف جنيه للطن. الفاصوليا الناشفة الطرد العالي. بالنسبة لأسعار الذرة اليوم، في ثبات في أسعار الذرة وارتفاع في أسعار فول الصويا. سعر الذرة المستورد الأصفر الأوكراني 12800 جنيه للطن، وبيتباع وصل لدى المدشات اليوم ب 13400 جنيه للطن. أما الذرة المستورد الأصفر البرازيلي 13200 جنيه للطن، والذرة المستورد الأصفر الأرجنتيني 13200 جنيه للطن من أرض المينا، وبيتباع وصل لدى التجار النهاردة في المدشات ب 13800 جنيه للطن. أما الذرة الأبيض الشامي متوسط سعر الطن تنفيذ لدى التجار اليوم 13300 جنيه، والذرة الأصفر الشامي تنفيذ لدى التجار اليوم ب 13200 جنيه للطن. أما أسعار فول الصويا، في ارتفاع في أسعار فول الصويا 300 جنيه في سعر الطن. وصل سعر طن فول الصويا ل 44% بروتين المستورد 18500 جنيه للطن من أرض المينا، وسعر فول الصويا 46% بروتين المستورد 19500 جنيه للطن من أرض المينا. أما أسعار فول الصويا المحلي المصانع، متوسط سعر الطن من 22600 جنيه ل 22800 جنيه. أما فول الصويا تنفيذ لدى التجار النهاردة بيتباع ب 22200 ل 22400 جنيه للطن. بالنسبة لأسعار فول الصويا فول فات ب 24200 جنيه. أما أسعار القمح 11.5% بروتين الروسي ب 13400 جنيه، والأوكراني ب 13300 جنيه. وبالنسبة لأسعار القمح المحلي، الحكومة حددت سعر توريد القمح بمختلف درجاته 23.5% نظافة، وزن الإرداب ب 150 كيلو ب 2200 جنيه. أما سعر القمح درجة 23% نظافة تسليم الإرداب للحكومة وزن 150 كيلو ب 2150 جنيه. وبالنسبة لأسعار القمح درجة نظافة 22.5% وزن الإرداب ب 150 كيلو بيتم تسليمه على 2100 جنيه. دي الأسعار اللي أقرتها الحكومة. أما بالنسبة لأسعار القمح تنفيذ لدى التجار النهاردة ب 13800 جنيه للطن. بالنسبة لأسعار الرز، متوسط سعر الرز الأبيض العريض لدى المضارب اليوم 28000 جنيه للطن، بضاعة أعلى جودة زيت وبخار وسيروتكس. وبالنسبة لأسعار الرز الأبيض الرفيع من أرض المضرب، الشكارة 25 كيلو زيت وبخار وسيروتكس، متوسط سعر الطن من 24800 جنيه ل 25000 جنيه. أما الرز الشعير العريض وصال للمضرب، ويتراوح سعر الطن نسبة تصافي من 680 ل 700 كيلو من 17000 جنيه ل 17300 جنيه. أما الرز الشعير الرفيع وصال للمضرب بيتراوح سعر الطن من 15800 جنيه ل 16000 جنيه، نسبة تصافي من 650 ل 670 كيلو جرام رز أبيض لكل 1 طن رز شعير. أما أسعار المخلفات اليوم، وصل سعر السرس المطحون ل 1600 جنيه للطن، وكسر الرز الناعم ل 13300 جنيه. أما أسعار الكونا فمتوسط سعر الطن 11200 جنيه للطن.
من أرض المضرب انتهينا من حلقتنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.